الشوت من الصورة. نلتقي ويا الشيف ام يوسف. شنو عندك ام يوسف؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ والله الحمد لله حياتي، انت شلونك؟ شلونك؟ حبيبي. العروق المصاوية. نعم. والمنديل الدولمة. وهنا الدولمة. عاشت ايدك كلش طيب. مبينة من شكلها. شلون المبيعات؟ ان شاء الله زينة؟ زينة. وين صديقتك هاي ام الحلويات؟ وينها؟ والله عندها شوية شغل، هاي فترة ما راح تجي. هالفترة هاي، يعني هي مستمرة. مستمرة. حتى المتابعين إذا يريدون شيء. إن شاء الله، بس هاي الفترة ما راح تجي. بعد 10 أيام أكثر هيك. نعم. يعني فد أسبوعين نقول. حبايب عود تابعوها أم يوسف، شيف أم يوسف، هذا حلو شغلات. وهاي الكارت مالها. هاي الكارت مالها. البائعة. أنا عايشة حازم. عايشة حازم. صاحبة بيج نواعم. أشتغل أعمال يدوية. هاي كلها يدوية، يعني هاي الأحرف أنت تشتغليها. أنا أشتغلها. نعم. نحت هذا. هذا نحت. نحت، أكتب أسامي على التمن. على التمن. يصير قلادة أو ميدالية. على التمن، الرز. على الرز. عندنا كتاب على الأخشاب. على الأخشاب. مثل هذا. أي شيء تريدوه على الخشب. على الخشب ينكتب. على شكل ميدالية. حفر على الإكسسوارات همينة أكو. على السوارات، على القلايد، يا اسم تريدون ينكتب بيها. نعم. هسه يعني نكتب الاسم. وطبعا اشتغل glitter همينة، رسم على الوجه، واشتغل باقات ورد. وهاي رسوماتك. رسوماتي. واشتغل باقات ورد، فراشات، هذني السوالف. بس حاليا ما جايبته والله، جنط ما جنط حياتي همينة نشتغل. ولو جايبته حتى يتفرجون المتابعين. والله اليوم ما جايبته على مود هاي، وهمينة ازين طاولات تخرج، كوشات عرس، عيد ميلاد، مناسبات. ما شاء الله ما شاء الله. طبعا انا خريجة دبلوم حاسبات، وحاليا دا ادرس همينة بكالوريوس. يا اهلا وسهلا، هلا بك. هلا بك حياتي، تسلمين عمري. عندنا مرحبا، شلونك؟ هنا الدولمة اللي يبرخ. هاي صفرة وهاي اكو ابيض اصفر. اصفر وابيض. وهنا معجنات. مجمع بريفار. هاي الاكلات الحلوة. هاي دولمة. هاي دولمة ثانية. هاي الأشياء هاي أصور لكم هاي الأشياء، إكسسوارات كلش حلوة. عندنا الشيف. الشيف ضحى. ضحى، شنو عندك ضحى؟ أنا أكلات متنوعة، عندي دولمة. يعني كل إيدك، يعني صنع إيدك. إيه. احنا هنا كفريق كله شغل ايدك. تفضلي. إيه. عندي هنا الدولمة الصفراء اللي هي ورق عنب، ما يسمى اليبرخ. يبرخ. إيه. هنا عندي السلق الأحمر. نعم. وهنا أيضا صنف من الحلويات، الدونات يجي مشكل بالفراولة وفانيلا، وعندي الكب كيك، وعندي صاج دجاج نشتغله حسب الطلب، دجاج أو لحم. وهنا عندنا اللحم بعجين. وايضا نشتغل الدجاج، يعني هسه ارجع لها هناك. حارة تكون. انت ايش قد متواجدة هنا وشنو عنوانك؟ انا هنا متواجدة خميس جمعه سبت. يعني هنا بوليفار. مجمع البوليفار. بوليفار ايه. عنوان شيء واحد يعني يتصل عليك شيء؟ عندي كارت انطيك اياه. طيب. والحجز يكون مسبق. ويحبون توصيل او يحبون يجون يستلمون موقع المنجع علي. عين الكارت. مرحبا، شلونك؟ شلونكم؟ نورتيني قلبي. اهلا وسهلا. هلا بيك، كل الهلا. شنو عندك؟ حياتي أنا أكلات بيتية. ايه. اسمي الشيف هيفاء، متواجدة بوليفارد كل خميس وجمعة. نعم. اي نعم. هاي الصفحة مالتي اللي تحب تحجز، رقم مذكور عليه. وكل أسبوع أنا خميس وجمعة موجودة هنا. أشتغل ماني بيتزا، لحم ودجاج، أشتغل أكلات كوريا، السوشي والرامبو. هاي عندكم حبايبي السوشي. إيه، السوشي حسب الطلب أشتغله، والرامبو هم أشتغله توصيل عندي. اي شيء فطاير، اي فطاير تريدون همينه اشتغله. نعم. عندي الورق عنب. اي. اي. عندي الورق عنب. همينه عندي توصيل، والنفر ب 5000. عندي الهريسه. يعني الجدر ب 5000؟ لا، النفر ب 5000. عندي الجدر يبدي من 15 لحد 50,000. وهنا قلتي شنو؟ عندي هاي الهريسه. هريسه هاي مال اليوم موجودة. مال كل جمعه. كل جمعه هريسه موجودة. يعني حتى لو مو محرم موجودة هي. كل جمعه موجود يمي، لان انا عندي طلب عليه. الشيف؟ شيف هيفاء. هاي اهلا وسهلا. شلونك؟ شيف منو؟ أنا هند، مأكولات كركوك. مأكولات كركوك، شنو عندك هند؟ والله عندي ورق عنب. نعم. عندي برياني. نعم. الدولمة الحمراء خلصت. ما شاء الله. أي. عندي صاج وميني بيتزا حارة، اشوي هنا كله حار بحار. عافية. أنت وين متواجدة؟ شنو عنوانك؟ عندك كارت؟ عندي كارت، وكل اسبوع متواجدة ببوليفارد. اني اشتغل كل اسبوع، يعني خميس وجمعه وسبت. نعم. اي اشتغل بالبيت، اطلع طلبيات، عزايم، كل شيء اشتغل. وهذا ابن شم وياك؟ اي هذا ابن. شلونك؟ شو اخبارك؟ عافية.